Hello، ترامب الروسي، ترامبولين، ترامبا. انا انسان عندي تخمام تاع الكهول، نكره البالو والسياسه. كي ندخل لك قهوة نشوفهم يهضروا ولا يتفرجوا في هاد زوج مواضيع، ندير كيتمان باه ما نسمعهمش ولا نخرج باه ما نشوفهمش. الا شفتوني درت عليهم بعد، باينة على جال المشاهدات وال money. وانا خارج من القهوة شفت ترامب، عاودت وليت. السياسة كانت صامته قبل ترامب كيما يوتيوب كان صامت قبل زيرو. ترامب هذا واحد الخطرة كيما كان صغير ضرب الاستاذ تاع الموسيقى اللي يقريهم بدبزه في وجهه. كي سقساوه على ضربته قال لهم هو ما يفهمش الموسيقى. هي كان الاستاذ تاع الموسيقى يشرح لهم وداير لهم شغل TP تاع الموسيقى. هيا بدا ترامب يعزف وثقبها بصوته الرائع والجميل. المهم قال لك اللي كانوا لتم كامل داروا كيتمان، نص منهم خرج، كل واحد كفا دار، بقى غير الشيخ هذاك. والاستاذ كاي استاذ كي يشوف واحد من التلاميذ تاعو غالطين قال له يا بني يا صاحب الشعر الذهبي، انا ماشي هكا شرحت لكم، هكا غلط. هيا ترامب كيما سمع الاستاذ قال له بلي هكا غلط، جبد يدو من الجيب، دار دبزه في يدو وضرب بها على وجهه تاع الاستاذ. هيا الخبر تاع ترامب باللي ضرب الاستاذ وصل للعائلة تاع ترامب، وباباه تاع ترامب هذا ما يحبش التمسخير وترامب هو التمسخير. هيا باباه كي وصل الخبر هذا تاع التمسخير اللي قاعد يديرو ترامب في المدرسة، راه خرجوه وبعثو يفوت العسكر باه يتريقلو ويتسقم ويولي يعدل السرير تاعو كي ينوض، ما يخليش الاستاذ بلاصة الغطا. ترامب كيما دخل العسكر كان يحب يبان وراح يتنمر على الناس اللي ما يحبوش يبانوا. باباه داه باه يتسقم، هو زاد تعوج بصح ولا يريقل السرير تاعو كي ينوض. يا ترامب الروجي. عندك شواربك تاع برقوق دارت. موراها كبر ولا رئيس الامريكان، وتلاقى هذا البابا تاع الكنيسة وجا باه يتصور معاه. هذا يبان دايخ شوية قريب يموت هكا، يبان يطبع برك. كي حبسو قدام الكاميرا باه يتصوروا، ترامب الروسي مسلو يدو تاع البابا بصبعو الصغير. ايا البابا زعف وضرب ترامب في يدو، قال له رانا قدام الكاميرا لازم تكون محترم. يسمى البابا كان لعبها برك دايخ وهو مش دايخ، ها ولا قادر صبعو تاع ترامب هو اللي نوضو من الدوخه. اصبع صغير فعل ما لا تفعله الادوية في المستشفيات. سيوها الا لقيتوك شي واحد دايخ هكا من بعد ديرو كيما دار ترامب للبابا، بالك يفطن. المهم نروحو للموضوع المهم. كي تشوف شعرو تاع ترامب من بعيد يبان لك normal، بصح كي تقرب يبان لك اعصار مشكل على شكل شعر. انا كيما شفت شعرو تاع ترامب تفكرت هذيك الشامبو تاع Head Shoulders ولاو يعمروها بفينيس تاع 5000. هذيك شميت هذيك Head Shoulders وفينيس عندهم نفس الريحة ويبيعوها ب90000 وهذيك ب5000. Damn man. كاين اللي يشبهو شعرو تاع ترامب للذره الصفراء هذيك، كاين اللي يشبهوه للراكون. ترامب كي شافهم قالوا بلي شعرو يشبه للراكون، قال لهم الفرق بين الراكون وشعرو تاع ترامب هو الراكون ما عندوش 7 ملاير في البنكه وترامب عنده 7 ملاير في البنكه. Boom، قصف جبهات. وحده في les commentaires قالت على ترامب كيما شافت شعره هو شيخ وحاسب روحو 30 جاد. Boom، قصف جبهات. هو ترامب هذا عنده ثقبه في راسو كيما سام ديكس اللي دارها له عيسى في راسو، وهو باغي يغطي الثقبه هذيك اللي في راسو قاعد يطلع الشعر اللي في الجناب باه تتغطى، بصح من ذاك الريح يبينها. على بها ترامب يكره الريح ويحب الاماكن الهادئة، واذا طاح في بلاصة فيها الريح يلبس كاسكيطه لونها كيما لون وجهه الروجي حمراء. يقال ان شعر ترامب بناء معماري معقد دارو مهندس حياته كاملة وهو يقرا في الهندسة ومن بعد ولا مصفف شعر، وقال لك قاعد يسلك خير من السلاك اللي يسلكوه المهندسين تاع الديار. واحد الخطرة في الحلبة تاع المصارعة وين كانوا يجيو هذاك اندرتيكر وجون سينا، المعلق هذاك تاعهم كان يعلق عليهم على المصارعة اللي راهي صاريه. اي يدور وراه ويلقى ترامب يصدم له gauche droite gauche droite. كي كانوا ترامب والمعلق في الارض وترامب يضرب فيه gauche droite gauche droite، بانت الثقبه اللي في شعره تاع ترامب. مع بانت الثقبه تاع شعره ناض ليه ليه وخرج منتصرا من الحلبة. ايه حقا هادي فضيحة الزيرو نسيت ما درتها لكمش. نهار كنت نتفرج المصارعة هادي كان كيجي الاندرتيكر هذا ويدير اللقطة تاع النار في عينيه، كنت حاسبها تاع الصح. وكاين شائعات تقول من شدة كره ترامب للرياح ولا يجمد شعره في الفريقو باه كيما يضرب الريح في شعره ما يديش الريح ويبقى ثابت كيما شعرها تاران بنت توغاموري. نتمسخر، ماشي يجمد شعره في الفريقو، هذا تعبير مجازي برك، شغل كان يحط مواد تجمد الشعر باه ما يتحركش شعره قدام الريح. ترامب واحد الخطرة هبط من الطيارة باه يهضر قدام الكاميرا، سي ال pilote تاع الطيارة زاد speed تاع الموتور وخرج الهواء بزاف وطار شعره تاع ترامب. قال لك ال pilote هذاك ما زادش لقى خدمة من هذاك النهار اللي طار فيه شعره تاع ترامب، ولا الطيارة يمشي بها غير في اللعبة هذيك تاع محاكي الطيران. نتمسخر برك، هذا الفيديو مفبرك ولا صحة له من الواقع. المهم الناس سوسوا لترامب قالوا هذا عمره قريب 80 سنة. هنا باين كش حاجة كاينه في شعره. كاين اللي قالوا جاب كش جلد هكا وحطوه في فراسو، كاين اللي يقولوا شعر مستعار. ترامب كيما سمع هادي شعر مستعار قال لهم ياك شتوني قفز بلاصة فيها الريح 80 كيلو ما طاح شعري. كاين اللي سوسوسلو باللي داير super glue في شعره وملصقو به. بالنسبة لي انا يبان لي مداير قناع نيلو مغطي به وجهه complet، وهذاك الشعر لاصق في القناع نيلو برك. المهم ترامب ولا حاب يبين لهم الناس باللي شعره صح وماشي تاع الكذب. كي شاف الناس موسوسين له هكا، ولا كل ما يوقف قدام الكاميرا ويدير هكا interview ويهضر على الموضوع تاع شعره، بعد ما كان يحوس يتجنب الموضوع هذا، كان اللي يلقاه قدامه يقول له روح مس شعره، يقول للجمهور لا كان هذا شعر تاع الصح ولا اواه. كاين اللي من الخوف يكوف روحه ويقول له عندك شعر رائع وحقيقي ورطب واشقر سيدي الرئيس. وكاين اللي كيما هادي مست شعره قالت له شعرك رقيق بصح الصح. واحد قال له شعرك يبان جاستن بيبر شعلت فيه النار. هادي الله تضحك. وترامب خرجوا له بزاف نسخ يشبهوا له، كيما هادي العجوزة تبان ترامب صح عجوزه. كاين هذا الروجي اللي شعره كيما الثلج ثاني يشبه شوية لترامب. وترامب هذا مخلوع، خطره حطوا له صقر حداها يتخلع. هو ترامب هذا ما كان والو. اسمها هذيك Game of Thrones خير منه، كفا هادي حاطين لها تنين حداها ما تخلعتش، هو صقر برك يدير كيما نقال الخشب تخلع منه. هادي التنين يطلق النار وما خافش منه. هو ترامب هذا ما خافش من النسر، خاف من الهوا تاع جناح النسر باه ما يطير شعره، باين كان ماشي مجمد شعره النهار هذاك. ايو نسيت نقول لكم باللي ترامب ممثل ثاني، واحد الخطرة بان في الفيلم تاع هذاك الطفل والسراقين الزوج، وبان في مشهد برك. في رايكم على بان في مشهد برك؟ باينة باه ما يلاحظوش الثقبه اللي في راسو. هو عنده الزهر قاعد يجمد شعره باه ما يتحركش، لو كان جا ما يحطش هذا اللي يجمد الشعر قادر تجي عطسة برك تفسد له التسريحه كامل، ولا قادر يمشي برك تهبط التسريحه كامل. ايه ولون شعره قريب نسانا الشعر فيه جاي تشيني وذهبي، ومع الفلاش الكاميرا يولي يعمي العين من الضل بزاف، لازمك تلبس نواظر تاع الشمس. وكاين معلومات تقول باللي 70,000 دولار كان يحطها à côté على جال شعره كي يجي قدام التلفزيون. وقال لهم كي نجي ندوش نحكم 15 دقيقة والقطرات تاع الماء يهبطوا على شعره ببطء من كثافة شعره المليء بالشعر. باين 15 دقيقة هو الوقت اللي يحكموا الماء باش يتعمر في شعره الأشقر البرتقالي الذهبي. واحد الخطرة صوروه من تحت، حطوا تصويرته بلا شعر في واحد التصويره تاع جرنان، يا ما عجبوش الحال، ومن تم ولا يكره المذيعين. كي جاو يديروا معاه interview دار لهم skip كيسالوه الاسئلة تاعهم. كيما هذه الصحفية الصينية جات تسقسيه قال لها ما تسقسينيش سقسي الصين. قالت له علاه تقول لي هكا؟ دار لها skip. جات اللي موراها تسقسيه زاد قال لها اللي موراك، زاد قالت له قلت لي انا، هي قال لهم تهلا، وكملت فقره الاسئلة تاع اليوم. وترامب كيما يسقسيوه في المقابلات قال لهم شعري حقيقي، وانا نتفق معاه 1,000,000,000% باللي شعره حقيقي وماشي مزيف، باينة هذه. وايا peace.